برتقالي. عندها شعر اسود. وافنان. على اساس. السلام عليكم اصدقائنا، شلونكم؟ ان شاء الله زين. رجعنا لكم فيديو جديد و vlog جديد. طبعا احنا خلصنا فطور والحمد لله، وصيام مقبول وافطار شهي. وطبعا اليوم راح نسوي لكم حلا غير شكل. شنو الحلا ياسين؟ ياسين، لا، كنافه كنافه. الكنافة كلها تحبها، ماكو واحد ما يحبها، بس اليوم غير شكل. اليوم راح نسوي كنافة بالقشطة والجبن اثنينهم. شلون؟ راح اقول لكم انا شلون. اسوي. تابعوا يعني. انا اسوي، تعلموا من عندي. لا. افضل هو اصلا يقول شلون، بعدين يقول افضل الوصفة الرئيسية من الشيف. وقبل ما نبدي لا تنسوا تسووا like و share و subscribe وتضغط على جرس التنبيه حتى يوصلكم كل شيء جديد على قناة ياسين وياسين. وافنان. على اساس. المكونات هي كنافة برتقالية، شعرية كنافة برتقالية، يعني لون برتقالي. عندها شعر اسود، جبن هاي. جبن شنو؟ جبن بطعم هو جبن موزاريلا. وقشطة، وطبعا قشطة هسه راح نسويها. طبعا قشطه اني يعني، شكرا شكرا. يا ياسين. دا يقول اني حلو. شكرا شكرا، ما يحتاج يعني توصفوني، يعني ما يحتاج، انا ادري ادري، شكرا، لا داعي لا داعي. هو ما يحكي اصلا. وطبعا هسه راح نسوي وياكم الشيرة والحشوة، ويلا. وهسه راح نسوي القشطة. راح نخلي 4 معالق حليب. معالق. ملاعق. 4 ملاعق حليب. إيه، هذا ال powder اللي يجي هيك. كيف اللي يستخدم powder او سائل؟ وهسه وراح نخلي 5 خواشيق نشا. وين الملاعق راحت؟ خذوا. وهسه راح نخلي 5 ملاعق نشا. نشا صرت صح. وهسه راح نخلي شكر. 1 2 3 4 ملاعق، مو 5 ملاعق مثل النشا. هسه نخلط على البارد لحد ما تذوب كل المواد. وهسه فتحنا عليها النار بعد ما خلطنا المواد كلها. وراح نظل نقلب لحد ما يثقل القوام مالته، يصير هيك ثخين. وطبعا عندنا هنا 2 قشطة نخليهم فوق الخليط الخليط السوينا. السوينا. شوفوا شلون صار بهذا الثخن نريده. وهسه راح نخلي القشطة. راح نظل نخلط لحد ما كلهن ينمزجن سوية، يصير نفس القوام. هسه كملت عندنا القشطة بعد، صارت بهذا الثخن. وهسه راح نسوي الشيرة او القطر. احنا خلينا قلاص ونص، وهذا قلاص مي حار او دافي. لازم اني اخلط. لازم افنان تخلي لمساتها. اي. يلا. لان كل حلاوة بدون افنان ايه ما تضبط. احنا راح نخلي ربع خاشوقة شاي لمندوزي حتى ما يسكر عندنا. وهسه كملنا الشيرة، شوفوا، بس بعد شوي نريدها تثخن. بس هسه لا، هي صفيناها بس تبرد راح يعني يبين يثخن. الثخن مالتها. هي هسه ثخنت، بس خليها بعد. هسه راح نخليها ونجي شوفوا. نسوي الكنافة. وهسه طلعنا الكنافة وراح نثرمها. إيه، كانت الكنافة بالمجمدة وهي إيه. بهالشكل، فهسه لازم نقطعها ناعم. احنا راح نثرمها إيه. بايدينا. اللي يحب ويسويها يسويها بالمحضرة الطعام، تصير ناعمة كلش، فلازم تنثرم. وهسه صارت عندنا الكنافة بهالشكل. هاني ما عندي قالب مال الكنافة، عندي هذا القالب راح نستخدمه. راح ادهنها بالسمنة او اللي يحب الزبد، بس راح ندهنها كلش زين. هسه دهنا القالب. هسه ايش راح نسوي؟ نخلي الشعرية. راح نخلي الشعرية. يعني اضغطها. خل اسوي طبقة خفيفة. يلا افنان، لازم تقول اجرب. لازم، مو قلت لكم ما يصير الحلا طيب بدون لمسات. صدق؟ اي، شكلي ناديت من ياسين. مغريتي ها، كنتي تحكين عليه قبل شوية. لازم نكبسها كلش زين. هسه عندي هذا القلاص اللي سوينا بيه القياسات، راح اسوي بالقاعدة مالته هيك اضغط كلش قوي. قوي. لازم نساويها كلها. هذا الباقي راح نخليه على الطبقة الثانية. احسه ارنب. وهسه راح نخلي الحشو. راح نبدي بأول شي عندنا القشطة، راح نبدي بالقشطة نخليها فوق الكنافة. وتي هسه خلينا القشطة، هسه راح نخلي فوقها الجبن. الموزاريلا. شوفوا الطعامة، شوفوا اللذاذة يا. هسه نخلي الطبقة الأخيرة، نغطي وبعدين نكبسها. كل الحشو، الطبقة الخفيفة اللي فوق. اي، على مود راح نقلبها، فراح الثخينة فوق وتشكل. والله العظيم أنا ترتبك ترتبك او يصير عندها ازدحام بالحروف والكلمات، ما قد مستعجلة على الكلام. وهذا شكل كنافتنا الشبه نهائي. وهسه راح نخليها بالفرن، ولما تستوي نخلي عليها الشيرة. لازم تكون الكنافة حارة والشيرة باردة، وانتظرونا. راح نخلي عليها هيك رشات من الدهن. وهسه مثل ما تشوفون، بسم الله ما شاء الله، هسه هي خلصت من جوا، فهسه راح نقلبها حتى نستوي الوجه. بسم الله. بسم الله. أوه. لا. مستوي لو مستوي. لا، ان شاء الله مستوية هسه. بسم الله الرحمن لا. الرحيم، ما شاء الله. تخبل. لا لا، زينة مستوية. طبعا عندي هذا القالب، هذا أكبر. إي. بس راح نخليها على الوجه هم تحميصة شوية بسيطة ونطفي. ونرجع. وبسم الله ما شاء الله خلصت. yummy. خلي عليها الشيرة ما دامها حارة. yes. خلي الشيرة. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله ما شاء الله ما شاء الله. وهسه راح نقطعها. yummy. الله ما شاء الله ما شاء الله. اسمع الصوت انتو. لحظة صمت، لحظة مع صمت. القرمشة. شبعت. خلي يسمعون ذا الصوت. لاحظوا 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 الفقرة الهامة. ايش ايش. الله. شوفوا المطر. الله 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 ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هسه راح اسوي هسه هاي القطعة الثانية، باع باع باع. واحدة الأفنان واحدة الياس. بس باع باع الترافة، باع الصوت. فول. yummy. شوف. بابا. جيبي، شوف شوف. باع الجبن والقشطة. بس الذوق. أهم مرحلة هاي. بسم الله الرحمن الرحيم. ها ياسين، بعد ما يحكي ياسين. مع السلامة. لا. ماكو كلام يوصفها. صدق هيش طيبة؟ كله. بالعافية. شوف بس، شوف البطة، شوف شوف. ما شاء الله، بس هم يحبونها بالقشطة. شلون طعم القشطة؟ فول. كلش طيب؟ ألف عافية. جربوها كلش طيبة. شوف شوف شوف، جربوها كلش طيبة والله، جربوها وادعونا. انصحكم تتابعون الفيديو بنهار رمضان. ما أقدر بما؟ والله ما أقدر. بنهار رمضان، بالنهار يا رسول الله. يعني ليش خطية؟ لا ماكو سحور بعد، هو هذا سحوركم. لا. هذا حلا ورا الفطور، بعد الفطور. ألف عافية. عافية. وهذا كان حلانا اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم وجربوه ولا تنسون، جربوا كلش طيب. قد ما تقدرون كثروا من القشطة والجبن. والجبن. المطة اهم شيء. تخبط تفوتكم. ان شاء الله تكونوا استمتعتوا ويانا. و